bass in your face. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدينا الكرام مرحبا بكم في ناشونال جبران 5 minutes. Donc on va traiter l'examen d'analyse 1 session ordinaire 2020-2021. Donc Université Moulay Ismaïl, faculté des sciences Meknès. Donc exercice 1, donc soit EN, la suite définie par la somme de k est égale à 0 jusqu'à n moins à la puissance k sur k plus 1. Donc montrer que EN E2n et 2n plus 1 sont des suites adjacentes. On déduire que En est convergente. Donc, on a la suite En qui est définie par la façon. Les E2n et E2n plus 1 sont des suites adjacentes. Donc, je n'ai des suites adjacentes. Donc, les mazal ma je n'ai des suites adjacentes. غادي يرجع الديسكريبسيون غادي يلقى اللين فين شرحت des suites adjacentes. دونك فوقاش كنقولوا دو سويت ادجاسونت الا كانت وحده ديكرواسونت والاخرى كرواسونت ولا ليميت ديال الفرق ديالهم طونفير زيرو. دونك داكشي اللي خصنا نحاولوا نبينو بالنسبه لهاد لا سويت. دونك دابور سي كوا او دوزين سي كوا او دوزين بلس 1. دونك او دوزين هي هاد لا سويت لا سوم دي كا ايت ايغال ا زيرو جوسكا دوزين ال موان ا لا بويسونس كا سور كا بلس 1. او دوزين بلس 1 il y a la somme de k est égal à 0 jusqu'à 2n plus 1 moins 1 à la puissance k sur k plus 1. Donc, غادي نشوفوا واش وحده كرواسونت واش وحده ديكرواسونت. دونك غادي ندرسوا لا مونوتوني ديال هاد لا سويت. دونك غنديروا e2n plus 1 moins e2n. نشوفوا واش غتخرج لينا بوزيتيف ولا نيجاتيف. الا خرجت بوزيتيف يعني لا سويت كرواسونت، خرجت نيجاتيف يعني لا سويت ديكرواسونت. دونك شنو هي او دوزين بلس 1؟ دونك هي لا سوم من k est égal à 0 jusqu'à 2n. دونك 2n عامل n زائد 1 هي 2n زائد 2 زائد 2 ديال موان 1 à la puissance k sur k plus 1 moins au deuxième, donc il y a la somme k est égale à 0, c'est le deuxième, moins 1 à la puissance k sur k plus 1. Claire, يعني كتبدل n au deuxième يعني غنبدلو n بدو n بلاصة n غتكون deuxième. deuxième plus 1 يعني بلاصة n غتكون deuxième plus 1 و deuxième plus 1 هي جوج في n زائد جوج في 1 هي جوج. دونك سي كلير. دونك غنحسبو هادي ناقص هادي. دونك لاحظوا هاد لا سوم مع هاد لا سوم الفرق بيناتهم. دونك هادي كتحبس في دوزين، هادي كتفوت دوزين، كتوصل دوزين كتزيد دوزين بلس 1 دوزين بلس 2. دونك الا حيدنا هادي من هادي غادي تبقى لينا غير هكا موان 1 على بويسونس دوزين بلس 1 سور كا كتساوي دوزين بلس 1 يعني دوزين بلس 1 بلس 1 يعني كا كتساوي دوزين بلس 1 بلس moins 1 à la puissance 2n plus 2 sur k il y a 2n plus 2 donc 2n plus 2 plus 1. donc واش نفهم هادي ناقص هادي علاش هادي. دونك اللي ما بانتليش غادي نكتب هادي moins 1 à la puissance k sur k plus 1 k rond de 0 jusqu'à 2n plus 2 وغادي نفرقها. دونك بالنسبه لك كتساوي صفر هنا ك بلس 1 بالنسبه لك كتساوي صفر غادي تعطينا موان 1 على بويسونس صفر هي 1 1 صفر زائد 1 هي 1 ناقص 1 أس 1 هي ناقص. دونك ناقص 1 على 2 زائد 1 على 3 وانت غادي حتى توصل فاش غادي تكون ك كتساوي دوزين. ك كتساوي دوزين دونك غتعطينا موان 1 على بويسونس دوزين على دوزين بلس 1 مورا دوزين شنو كاين دوزين بلس 1. دونك ك كتساوي دوزين بلس 1 موان 1 على بويسونس دوزين بلس 1 على ك اللي هي دوزين بلس 1 بلس 1 هذه هي ك زائد موان 1 على بويسونس اخر تيرم هي دوزين بلس 2.
2n plus 2 على k اللي هو 2n plus 2 plus 1. وهذه راه هي بالضبط la somme ديال moins 1 à la puissance k sur k plus 1 k allant de 0 jusqu'à 2n. هي هذه. دونك إلا درنا هذه ناقص هذه دونك غتمشي هذه غيبقاو لينا هاد جوج ديال لي تيرم اللي هما هادو. كلير؟ بيان. دونك هذه غادي تعطينا 2n plus 1 donc c'est un nombre impair moins 1 à la puissance un nombre impair donc c'est ناقص c'est moins 1 sur 2n plus 2 plus et la 2n plus 2 il est pair donc moins 1 à la puissance quelque chose qui est pair donc il est positif donc c'est 1 sur 2n plus 3 donc نشوفوا الإشارة ديال هذا الفرق donc il est négatif حيت عندنا 2n plus 2 صغر من 2n plus 3 سي كلير كالكو سوا ان بارتي على ان. الا دزنا المقلوب غادي تكون عندنا 1 على 2 n plus 2 غادي تولي اكبر من 1 على 2 n زائد 3. دونك الا درنا هذا ناقص هذا غادي تكون نيجاتيف. دونك E2n est décroissante. دونك حنا لقينا E2n décroissante. دونك دابا غادي نبينو بلي E2n plus 1 غتكون كرواسونت. دونك باش نبينو E2n plus 1 اللي هي ديكرواسونت غادي ندرسو الفرق ديال جوج ديال لي تيرم متابعين. دونك غنديرو عاوتاني E2n plus 1 plus 1 ناقص E2n plus 1 هم لاست ان كنحطو ان بلس 1 باش ناخدو جوج ديال لي تيرم بوزيتيف متابعين سكسيسيف. بحال هكا في لي سويت كندير او ان زائد 1 ناقص او ان هم. دونك حتى في لي سويت كندير او في دو ان بلس 1 موان او في دو ان جوج ديال لي تيرم متابعين. دونك باش ما تقولوش راه التيرم اللي تابع هذا هي جوج ان بلس 2 هاد لو تيرم راه ما كاينش في هاد لا سويت. هاد او دو ان بلس 2 راه ماشي التيرم ديال هاد لا سويت. دونك خصك تاخد جوج متابعين يعني غيتكتب على جوج مضروبه في ان زائد 1 زائد 1. بيان دونك كوم دونك بحال هنا دونك غادي نكتبوهم عاوتاني كوم الشكل ديال لا سوم. دونك سي لا سوم ك ايت ايكال ا 0 جوسكا دونك هادي غادي نرجعهم دونك هي جوج ان جوج في واحد هي جوج جوج زائد 1 هي 3 دونك بلس 3 moins 1 à la puissance k sur k plus 1 moins la somme k est égale à 0 jusqu'à 2n plus 1 il y a moins 1 à la puissance k sur k plus 1. عاوتاني هذا غادي يتنقص من هذا غادي يبقاو لينا غير داك جوج لي تيرم حيت هنا عاوتاني كاينه حتى جوج ان زائد 1 جوج ان زائد جوج جوج ان زائد 3 دونك اللي غادي يبقاو هي جوج ان زائد جوج وجوج ان زائد 3 دونك غادي تبقى لينا موان ك موان 1 على بويسونس ك كتساوي جوج ان زائد جوج دونك 2 ان بلس 2 على ك هي جوج ان بلس 2 دونك جوج ان بلس 2 بلس 1 ناقص موان 1 على بلس باردون موان 1 على بويسونس 2 ان بلس 3 على ك هي جوج ان زائد 3 بلس 1 وغادي نحسبهم. دونك عاوتاني هذا هي بير دونك موان 1 على بويسونس بير دونك سي 1 سور 2 ان بلس 3 موان هذا 1 بير دونك سي نيجاتيف دونك سي 1 2 ان بلس 4 هما الموا منين جايه الموا هي ديال موان 1 على بويسونس 2 ان بلس 3 حيت هذا هي 1 بير غتخرج ناقص غادي نهبطوها لتحت غتولي هنا ناقص. دونك عاوتاني هذا كبير على هذا دونك هذا ناقص هذا غادي تكون بوزيتيف. نفس القضيه غادي تشوف جوج ان زائد 3 صغيره على جوج ان زائد 4 غدوز للمقلوب غادي تولي هذه هي اللي كبيره مفهوم. دونك شي حاجه كبيره نقصنا منها شي حاجه صغيره غادي تعطينا بوزيتيف. دونك E2n plus 1 est croissante. دونك حنا لقينا وحده ديكرواسونت ولقينا وحده كرواسونت. دونك باش يكونوا ادجاسونت يلسوفي نحسبوا لا ليميت ديال الفرق ديالهم.
دونك غادي نحسبو مثلا او دوزين بلس 1 ناقص او دوزين شحال كتساوي. دونك غادي نعوضو او دوزين بلس 1 شكون هي. دونك سي لا سوم من k ايكال ا 0 جوسكا دوزين بلس 1 moins 1 à la puissance k sur k plus 1 moins au deuxième, il y a moins la somme de k est égale à 0 jusqu'à deuxième moins 1 à la puissance k sur k plus 1. عاوتاني هادي ناقص هادي دونك غادي تبقى لينا غير اخر تيرم حيت هنا جوج ان زائد 1 دونك غتبقى غير جوج ان زائد 1 دونك غتبقى moins 1 à la puissance deuxième plus 1 على n plus deuxième plus 1 plus 1. دونك هذا إلي امبير دونك غتخرج لينا ناقص 1 على جوج n زائد جوج وهذه طونفير 0 كون n طونفير بلس لانفيني دونك هذه طونفير 0 كون n طونفير بلس لانفيني. سي كلير حيت إلا مشات n بلس لانفيني هذا كامل غيمشي لبلس لانفيني ناقص 1 على بلس لانفيني دونك سي 0 دونك هذه كونفير 0 دونك E deuxième et E deuxième plus 1 sont adjacents. Voilà. Donc, on déduire que EN converge. Donc, EN converge. Donc, E deuxième et E deuxième plus 1 sont adjacents. Donc, je vais vous dire le théorème de suite adjacente. Alors, on a E deuxième et E deuxième plus 1 sont adjacentes. Alors, E deuxième et E deuxième plus 1 sont convergentes. Donc, vous voulez les canaux de suite adjacentes alors qu'elles convergent, sont convergentes. Et أكثر من كونفيرج كتكون الليميت ديال او دوزيام كتساوي الليميت ديال او دوزيام بلس 1. دونك هذه خاصيه ديال لي سويت ادجاسونت الا كانوا دو سويت ادجاسونت كيكونوا كونفيرج وكيكونفيرج فيغ لا ميم ليميت. يعني اون جينيرال الا كانت او ان و في ان سون ادجاسونت الوغ او ان و في ان سون كونفيرجونت الليميت ديال او ان كتساوي الليميت ديال في ان. هادشي كامل راه كاين في داك الفيديو ديال سويت ادجاسونت راه كاين في لاشين وغادي نحط لكم اللين ديالو في الديسكريبسيون. دونك او دوزيام بلس 1 عندها نفس لا ليميت مع او دوزيام. عندنا عاوتاني بروبوزيسيون في الكور اللي كتقول لنا الا كانوا هاد لو دي سو سويت او دوزيام مع او دوزيام سون كونفيرجونت الوغ لا سويت او ان كتكون كونفيرج. دونك او ان كونفيرج كار او دوزيام ليميت ديال او دوزيام كتساوي الليميت ديال او دوزيام بلس 1. دونك الا كانوا هاد لي دو سو سويت كونفيرج فيغ لا ميم ليميت الوغ نيسيسيرمون او ان كتكون كونفيرج وكتكون كونفيرج فيغ نفس لا ليميت. حتى الليميت ديال او ان راه كتساوي الليميت ديال او دوزيام كتساوي الليميت ديال في ان ديال او دوزيام بلس 1. بون هادشي ما صالحش بالنسبه لاي سو سويت كما كانوا غير بالنسبه لهاد لي سو سويت بارتيكولير اللي هي او دوزيام مع او دوزيام بلس 1. علاش؟ حيت هادو بجوج كياخذوا لي تيرم كاملين ديال السويت. هادي كتاخذ لي تيرم بير وهادي كتاخذ لي تيرم امبير. دونك الا جمعناهم بجوج راه خدينا لي تيرم كاملين ديال السويت. داكشي علاش الا كانوا بجوج كونفيرج فيغ لا ميم ليميت حتى او ان كتكون كونفيرج فيغ نفس لا ليميت. دونك فوالا بالنسبه لا بروميير كيسيون. دونك بالنسبه لا دوزيام كيسيون donc elle a montré que la suite En définie pour tout n positif par En est égal à sinus de n p sur 2. Il diverge. On pourra construire deux sous-suites de En qui convergent vers deux limites différentes. Donc, il y a la question de la suite En. Donc, elle est bien qu'il y a diverge. Donc, on peut utiliser l'indication اللي قال لنا ناخذ deux sous-suites qui convergent vers deux limites différentes. حيت الا كانت لا سويت عندها جوج ديال لي سو سويت كي كونفيرج وعندهم نفس ليميت مختلفه كتكون لا سويت ديفيرج. ولا نقدروا نديروا طريقه اخرى ديالنا حنا اننا نقلبوا على واحد سو سويت ديال هاد او دوزيام ديال هاد او ان اللي كتكون ديفيرج. حيت الا لقينا غير سو سويت وحده اللي ديفيرج راه صافي حتى لا سويت غتكون ديفيرج. حيت الا كانت لا سويت كونفيرج توت لي سو سويت
كيكون كونفيرج فيغ الميم لا ميم. دونك يسوفي اننا نقلبوا على واحد سوسويت ديفيرج ديال هاد لا سويت. دونك باغ اكزومبل بويسك عندنا هنا السينيس، دونك معروف عندنا بزاف ديال الخاصيات اللي ممكن نتفكروا في السينيس على حساب المثلثي. دونك باغ اكزومبل غادي ناخذ هاد لا سوسويت او دوزين بلس 1. دونك سي كوا او دوزين بلس 1؟ دونك سي السينيس ديال دوزين بلس 1 اي عدد كاين هنا كتضربو في بي سور 2. دونك عندنا دوزين بلس 1 غنضربوها في بي سور 2. غادي نزيد نبسطها باش تبان. دونك سي سينيس، دونك جوج مع جوج غتختزل، غتبقى ليا ان بي زائد واحد مضروبه في بي على جوج، دونك هي بي على جوج. فوالا دونك خصني غير نعرف السينيس ديال ان بي زائد بي على جوج شحال كيساوي. دونك اللي ما كتبانليش شحال كيساوي، اللي ما عارف هاد الخاصيات، حيت عندنا الخاصيه ديال سينيس اكس زائد بي سور جوج شحال كتساوي. دونك صراحه حتى انا ما كنحفظهمش، ولكن كنعرف نجبدهم من الدائره المثلثيه. دونك الا عندنا الدائره المثلثيه هكا، عندنا محور الارض هنا، عندنا محور السينيس. دونك اي اكس خدينا، دونك هاد لونغل مثلا هي لونغل اكس، دونك هادي هي السينيس اكس، هي هاد العدد اللي هنا، وهادي هي كوسينيس اكس، هي هاد العدد اللي هنا. دونك هذا هو كوسينيس اكس. هنا واحد، هنا ناقص واحد، هنا واحد، هنا ناقص واحد. ديما الكوسينوس والسينوس محصورين ما بين واحد وناقص واحد. دونك فيما خديتي اي زاويه اكس، دونك هذا هو الكوسينوس ديالها، هذا هو السينوس ديالها. دابا بغينا حنا اكس زائد بي سور 2، يعني داك اكس غنزيدو عليه بي سور 2. دونك ها هو بي سور 2 حتى لهنا وغنزيدو عليه اكس، دونك غادي تولي تقريبا داير بحال هكا. دونك هذه هي اكس من هنا لهنا، وهذه من هنا حتى لهنا، هذه هي اكس زائد بي سور 2. دونك السينوس ديالها هي المسقط العمودي على محور الاراتيب. دونك هذا هو السينوس ديال اكس زائد بي سور 2. دونك غادي نشوفو السينوس ديال اكس زائد بي سور 2 هو هكا، الا عبرتي راه قد هذا اللي هنا قد كوسينوس اكس. دونك هذه كتساوي كوسينوس اكس. وفي هذه الحاله ديالنا شكون هو اكس؟ هو ان بي. دونك غادي تعطينا كوسينوس ان بي، وخصنا نعرفو كوسينوس ان بي شحال كيساوي. دونك لا ميم شوز في الدائره المثلثيه عاوتاني. دونك ان بي يعني ان كتبدل مره زيرو مره واحد مره جوج مره ثلاثه. دونك هنا ان بي، دونك الا كانت ان زيرو، دونك زيرو بي ها هي، واحد بي ها هي، جوج بي ها هي، ثلاثه بي ها هي، ربعه بي ها هي، خمسه بي ها هي. دونك مره هنا مره هنا على حساب ان واش بيغ واش امبير. الا كانت بيغ كنكونوا هنا، كانت امبير كنكونوا هنا. الكوسينوس ديال هنا هو واحد، والكوسينوس ديال هنا هو ناقص واحد. دونك موان زا على بويسونس ان. الا كانت ان بير كتعطيك واحد، كانت ان امبير كتعطيك ناقص واحد. كوسينوس ديال صفر هي واحد، كوسينوس ديال جوج بي واحد، كوسينوس ديال ربعة بي واحد، كوسينوس ديال بي ناقص واحد، كوسينوس ديال ثلاثة بي ناقص واحد، ناقص خمسة، كوسينوس ديال خمسة بي ناقص واحد. دونك موان زا على بويسونس ان. هادي ديفيرج. دونك او دوزيام بلس 1 ديفيرج، حيت هاد لا سويت ما عندهاش لا ليميت. واخا تمشي ان بلس لانفيني ما كنعرفوش فين تمشي، مره كتمشي بلس 1 مره كتمشي لموان زا 1 موان زا 1 موان زا، يعني ماشي كونفيرج. دونك ديفيرج، دونك او ان ديفيرج. دونك حنا بينا بلي لا سويت ديالنا او ان ديفيرج. ممكن نجاوبو بداك الانديكاسيون ديالهم الا بغيتو تاخدو دي زيكزامبل. دونك مثلا غتاخد لا سويت هي او دوزيام، دونك هادي غادي تلقاها كتساوي زيرو، وغتاخد الاخرى او كانت ان بلس 1، حيت هادي بالنسبه لهاد بحال هاد الطريقه اللي درنا هنا غادي تخرج لينا كوسينوس ديال جوج بي جوج ان بي، يعني هنا غادي تولي توجور بير. دونك غادي نكونو ديما هنا، دونك غادي تولي كتساوي واحد. دونك هما دو سويت كونستانت، دونك ils sont convergentes وعندنا لي ليميت ديفيرونت. دونك لا سويت ديفيرج. الا بغيتي تجاوب داك الانديكاسيون اللي عطاك، سينو ممكن تجاوب غير بهكا. دونك فوالا بالنسبه ليكزيرسيس 1. دونك كنتمنى تفهموا لا سوليسيون ديالو، ونكون شرحت لكم مزيان كيفاش كنديروا نبينوا كود دو سويت ادجاسونت، وتكونوا فهمتوا الدائره المثلثيه كيفاش كنجبدوا هاد لي فورمول.
دونك كنتمنى تدعمونا بالاشتراك في القناه وخليو لينا لي كومونتير الا بغيتو ندير لابارتي الثانيه ديال هاد ليكزامان. سينو غادي ندوز دي زيكزامان اخرين، وكنتمنى من كل قلبي انكم تفاعلوا، حيت ما كتفاعلوش بزاف صراحه. فاش كتلقاو شي حاجه اللي هي مفيده، شي قناه مفيده ولا هكا، ما كتخليوش لي كومونتير، عكس ديال القنوات اللي فيهم الضحك وفيهم الخوا الخاوي كتلقى بزاف ديال لي كومونتير. دونك كنتمنى تراجعوا راسكم وتفاعلوا معنا باش نكملوا معكم. بون كوراج، يا لا بروشين فوا ان شاء الله.